ومنتن عامت معلتي ذكرى سوات تجراي ذكر سنة 15 ملكت نايتهم نقول ذا تقالله سماتات تجراي بل 38 15 سنة ماليسنا أنت نذكرت لنا أو حوزين أنت نقولت لنا حوزين هزون كم نري أزلنا ناب كله صحيح بوزين عبي عدي بوزين نوران عدقرات نوغرو كساب عثر تقراي مولو زكبلا كتما ختم حوزين ننتظي تمزتا شفون نعدا غاز مصو ناي مولو تقراي يوم تمزتا شفون نمنتاي كومو خوينو تي مبقسي عدقالسي كلهم عينت بهراون درباون چقونا ازمرورو حزبي بكل مدى يقالس لزنبره كاوز مسأموسي دما سنك ازرخبلا زعرفلا كتما سلزنبره بمسرت زخبابزي ون انتخونا اي جزاءن بحالاي اي قفعن بحالاي سلزخونا ولا خشع زهزي ابزاناي هزي ناي صنتت اوانون دارغاناي زخبابزي ماخل كوينا نوزحت ارمتات تشكيما بزح قال سنا كايده صنح خبابي سلازي تግራይ ملو عداغا زكايدلا سبسبلا زعرفلا زمصلا كباب سلازخونت عبي زبل ጨፍጨፍን ግፍዕን ዝተኻየደላ ስለዝኾነት ይማን ስለዚ تحلف ብሄራዊ سلازي كل عينت بهراون درباون چقونا زمرور حزبي كل عينت كل مداي قالسي نصرن چقونا نبهراو عبللاني لستقادله حزبي سلطان ابي توم چفچفت سلازنبره لعل كلن قدم كلن نتزنبره سلطان حزبني حيلي صره حزب حيلي كدمسس نيرو دحرزي دما بوليتيكاو سلطان حزب زمرص منغستي مسل عرسو وساني نمرغقاص يلو زكايد قالسي سلاز نبره بقال عالم يكونن زغادل نير كوم تزبال زنوره مالتي كاب ጫፍ ናብ ጫፍ بناي قال عالم يكونن كم هز سلكاي نبرن بأجرو كاب طرر ናብ طرر دبدابي حيزو نسلك تكيو ليت تنقساقيسو تقعيزو بصحاي بقرن تيتسلاچو نخل ነገር كيلو ያው بزحات فتناتاتون حليفو تونز قفع وزنور چفچف وزنور حيلتات تودي وسلستقالسه يسعرو نعلم زغرم زنبره ودابي نيرو سنك زغرب ناي وعلو ودابه نيرو اب كباب زلمع ناي وعلو ودابه نيرو زواغا ناي وعلو ودابه نيرو زحكم ناي وعلو ودابه نيرو زمهر ناي وعلو ودابه نيرو ناي بيتسب ودابه لمعات كجله حزخم صلاه غيروم حزب زراخبلن زمخرلن زودبلن سلازخونا كبتنا لون يلوم مليون تفسيسهم زبت نمبتان سرعو سقيلنا يكونان نخل ነገር كيلو ناي بيتسب ودابه ناي لمعات كجله ودابه ناي وهي ودابه كالي سرحي نورهم شفتاكو بتعتق قال سي نور نبت برخه هل شفتها يصقمنا له
ملشانا انت لمعات كجل حيزو شفتاي نورون شفتا زبهالي نورون بتعد قالس جيزي مريت انت مكل نمريت زعنقف انت مص بعلي زكلا خلا نيرو بعلي زقالع نيرو بعلي زفلط نيرو لعل عقم زخونه ناب كوابي زلو خفلزبي ወይ ድማ ናይ ጸጥታ አካል አቅሪቡ አሁን ሃሎና ተወሰነልይ ዝኸነሩ ስለዚህ حيال ውዳበ ይነሩ ዘሰልፍ ባዕሊ ይነሩ ዘሰልፍ ነዘዓንቀ ተረዲ ይሰድድ ፍትሕን ዝኸል ዘቃልዕ ስልጣና ንኽካየድ ስንቅ ዘቅርብ ከተማን ገጠርን ዘራኽብ ዘተአሳስር ባዕሊ መተአሳሰር አይኖረን ሞባይል አይኖረ ስልክ አይኖረ ንኹሉ ነገር ይኽእሎ ነይሩ ህዝቢ ምክንያቱ ዘይከአል ከቢድ ጸገም ስለዝነበረ ጭቆና ስለዝነበረ ስለዚህ ካብዛ ጭቆና እዚያ ንምግልጋል ብዙሕ ቃልሲ ገይሩ ናይ መወዳእታ ዓወዝ ተበጽሐ ከምቲ ዝበሃል ዝነበረ ብዙሕ ፈተናታት እናሰገረ እዩ ብዙሕ ፈተናታት ሰጊሩ ተዓዊቱ ለውጡ እውን ኣምፅኡ ለውጡ ምስ ኣምፅአ ዕርዮም ቀኒኦም በትዕት ቃልሲ ዝበተናዮም መዓቲ ሰፓ ደርጊ እናተኣከቡ ስራሕ እናሰርሑ ጸኒሖም ተኣኻኺቦም ድማ ከምታ ንሪኣ ዘለና ኢህአደግ ክብተን ገይሮም ናብ ትግራይ መጽዮም ድማ ብዕሊ መጽዮም ብኻሊቕ ሰርሕዎ ስለ ዘይኽእሉ ብሰማይን መሬትን መጽዮም ታይ ገይሮም ይፍለጥ እዩ ኣብዛ እዋን እዚኣ እውን ኩልና ንፈልጣና ምልስ ኢልና ናብኡ ንዘክር ምልስ ኢልና እዚ ከባቢ እዚ እንታይ እዩ ዝገብር ነይሩ በብኸባቢኡ ንፈልጥ ኢና ካልኢት ረብሕታ ናይ መወዳእታ ግዜ ተደፊኡ እዩ ዝበሃል ነገር በብኸባቢኡ እናሃሎ እታ ናይ ውዕሊ ፕሪቶሪያ ተፈጺማ بقالسي فصيموا قلنا كمزي ازمصا هدتات نفلطنينا كمي غير خمز محدرن كمي غير خمز مقبن تهزب علي سل كل ነገር ክትፍትሐለ ያይለይ ኢሊ ግን ኩل ጊዜ ኸዓም ትናይ ውሽጥና ሕመቕ ነቲ ናትና ሓያልነት ዝብርዝ ነተን ውዳውታትና ዘዳኽም ነቲ ተቃላሳይ ዘዳኽም ናይ ውሽጥና ሕማም ከዓም ኩل ጊዜ ይነሩ ዝሕማም ዚ ህዚ ህዝበ ሸጊርሉ የጸግመኹም ዘሎ ፈሊጢ ሓተና አለ ትኽክል እዩ ግን ምስቲ ህዝቢ ኮይና ክንፈትሖ ኢና ህዚ ብዝበለፀ የብርዎም መድረኽ ዘለው ውዙፍ መንግስትና መሊስና ኣለና ተናይ ህዝቢ ውዳበታት ህዚ ክውደባ እየን ንምምዕርራይ ንኺድ ኢልና ኣለና ዝተወደበ ናይ ህዝቢ ናይ ሓፋሽ ምንቅስቃስ ዝተወደበ ናይ መንግስቲ ውዳበ ናይ ሰራዊትና ናይ ኩሉ ሙሉ ሒዝና ህዚ ናብታ ንውርና ንምለስ ዘለና ከም ውድብ ከም መንግስቲ እውን ኣባል ቤት ምኽሪ ስለ ዝኾንኩ ኣባል ኣብ ቤት ምኽሪ ዝወሰናዮ ውሳነ ኣሎ ዝተኣወጀ ኣዋጅ ኣሎ حدش يكونن كل جزء بمردة نصرحي بمتمان نصرحي نزونا مخيرنا نصرحي نجاركن كمتنا يكيد مهزي ليوان نرى خايو كاوزي نافشافاتنا قابلا نرى خايو كتفوكم يدنا بلكا أميديان عندنا نرى خايو نزو بتن نسرا سواتنا تسفاز قرص نناي مخته عقمتاتنا زبتن كل ነገር እናሰርሐና ሃለው እናረኻዮ ሰውል ካይዝ ሕለፍ ነይሩ ስለዚህ ህዝብና ዝሕዘን ዝጭብጦን ሲኑ እና ተጸገመ ይኸይድ ከም ዝነበረ ይፍለጥ እዩ ስለዚህ እዚ ናብ ሓደ ይመጸልሕ እዚ ናብ ምረደዳ እንመጸለና ናብታ ንውር ተመጺና ኩሉ ስራሕ ህዝብ ከም ሰርሖ ከም ታተልዋ ዘለኹም እዩ እዚኣ ኸዓም ክትስራሕ እያ ኩልና ድማ ብሽም ሰማዕታት ትግራይ بلبنا خنسرح نزخونه مسواتي خندالو
نزخونا صقم كي نمبركخ كنوسن حدا خوينا خنسرح كنوسن قال كنا تولى زقبا علت يا زعلت يا كلنا قال كنا تولنا كم زي انت لنا كن صلاتنا ونفلطنا يوم نحنا نبعلنا ونفلطينا علم ونفلطنا قل يبل الله هذا قايش ناوز ترق مشن ناوز دخمن زقلقلن زريا يبلون حزقن قل يبل الله تري يبل الله سلازي كل نجر سلام زمت كلها على الخان تتمعراري خاص لازخونه وسانه يزد لنا بقنعنا مسرح يزد لنا بيتسبنا مؤمان يزد لنا كلنا انا حدا مختات يزد لنا بزع على زياد ما قال كناتو يقبا يغني الله